Hi guys، اهلا وسهلا فيكم بقناتي على اليوتيوب. انا جيو ان vlogs، وبحب اقول لكم ال vlog تبع اليوم حيكون كتير مهضوم. انا وتيتا جانيت حنجرب شيء جديد، وهو انه حخليها تلعب على الكمبيوتر يا ببجي يا فورتنايت. Same concept من انه حيكون الفيديو gaming video، وحنشوف ردة فعل التيتا اول ما تقعد على الكمبيوتر. حجرب اسالها اسئلة عن parts بالكمبيوتر، تجرب هي تقول لي عنهم، نضحك مع بعضنا. اذا انتم عن جد حبيتوا هالفيديو بعدين اكيد انطروا للاخر، اعملوا subscribe لل YouTube channel تبعي، like this video، وكمان اكتبوا لي بال comment شو حابين تشوفوا videos انا وتيتا جانيت. ميرسي كثير guys لانكم عم تحضروا لي فيديوهاتي. كان معكم جي ان vlogs، let's go. So هلا بفوت عند التيتا. So هلا guys بنفوت عند التيتا جانيت لنشوف شو عم تعمل. تيتا وينك؟ يوم بالمطبخ يوم بأوضة النوم، شو عم تعملي؟ عم شوف عم شوف. تيتا تدور هيك مبينة كأنه في الجنة أو شيء. مبينة كأنه بالجنة هيك تدور هيك قوي. كيفك يا تيتا؟ طمنيني عنك. So guys، هلا مثل ما كنت عم بقول لكم ال vlog تبع اليوم انه التيتا حتجرب تلعب على الكمبيوتر. انت شو عندك فكرة عن الكمبيوتر؟ ما بعرف، ماني لعبة بحياتي على الكمبيوتر. لكن حتكون هيدي ال experience اول مرة بحياتك بتجربيها. تمام، يعني حتكون شغله عفوية وحتكون شغله عن جد، يعني هيك انه بنقعد وبنجرب الكمبيوتر. Okay؟ ايش كنتي عم تعملي هلا؟ عم دقي للحكيم؟ ايه. ليش؟ ايش بدك من الحكيم؟ اسناني ماني منيح شوي، بدهم تظبيط. إيه بس اذا يلي بيشوفك بالمطبخ انت وعم تاكلي اسم الله بيقول ما بدك اسنان. ايه ما عندي اسنان. وهالقد بتاكلي اكل يعني ما تزبطي اسنانك شو يعني؟ بتروحي بالبراد كل يوم بدنا براد تاني؟ ايه بروح بالبراد كله سوا. طيب بدك تتفضلي معنا تنروح على الكمبيوتر؟ ما بعرف اذا بعرف اشتغل انا. هلا بنتعلم، ما حدا خلق معلم يا تيتا. شو يا تيتا، حاسك متوترة، مستعدة للفيديو؟ ما بعرف. مين بيعرف؟ انت. ايه؟ مين بيعرف؟ بس قولي لي مين بيعرف؟ انت بتقرر عنا. يلا لا خلينا نفوت على البيت، بس اجيب المفتاح. وين المفتاح بابا؟ يمكن نسيه جوا. يا. So هلا guys انا بدي اعرفها للتيتا على. تفضلي يا تيتا. هلا هيدي يا تيتا ماوس، شفتيها؟ ماوس. تمسكيها. ها؟ ايه هاي الماوس. يعني هاي اذا فيها فقصتين، لاحظتي؟ فقصي عليها وشوفي. هيدا ال keyboard. عم تفهمي منيح؟ لا. وهي ال boîtier، يعني هيدا العقل تبع الكمبيوتر، هيدا الهون هو العقل يلي بيشغل الكمبيوتر كله. عم تفهمي علي؟ شو؟ عم تفهمي علي شيء؟ اصلا انت ما بيهمك هالشيء، انت بيهمك دغري تبلشي تلعبي على الكمبيوتر، ما هيك؟ ما بيفقس. جانيت انه فيك تكسري الماوس اذا بدك. ما في، ما بيفقس مبين. كيف يعني ما بيفقس؟ انه هيك برم؟ برم شو؟ ايش بدك تبرمي يا جانيت؟ برم شو بدك تبرمي؟ هيك بتبرم برم، ما بتفقس فقس. وين؟ هيك ها؟ وين روقي؟ ها؟ ايه تيتا الفقصات لايكين على الشمال واليمين. ما شفتيهم الفقصات؟ لا. هي فقصة وهي فقصة. ايه هي وهي. تيتا هلا لازم تحطي ال headphones، يعني هول بحطون على الدينان، شفتين هونيك؟ كرمال تقدري تسمعي اللعبة، فلازم تحطيهم. هون هون، يلا خديهم وحطيهم. ما بعرف. ايه هو بتحطين على دينيكي. ايه. هاي؟ ايه 100% مزبوط، برافو. ايه بس عندي سؤال، ليش الميكروفون لورا؟ انت وقت بدك تحكي شفتي الميكروفون والورا يا ستي؟ ما بتحكي من دماغك، بتحكي من تمك، فلازم تبرميهم يا حبيبتي، لازم تبرميهم هون تاني ميلي، يعني هيك هيك بدك تلبسيهم 100%. ايه كرمال هيدي تكون، شفتي هيدي هون؟ هيدي بتحكي منها انت. اعملي لها test، جربي قولي الو الو. ما في ضيق بقى، ما فيني اتحرك. قولي test test، لا بدك ترجعيها لورا، ايه رجعيها ايه هيك. يلا جربي قولي test test. الو الو. وهلا بلشت اللعبة تفوت يا جينت. انت هلا فزعوني ولا بدك تشقفين يا تيتا؟ لا ما في شيء فزع. ايه وانت ما انا عم تسمع التيتا. بدك تشقفين ولا بدك تخسري؟ بدك تكسريهم ما هيك؟ ايه. حلو حلو تيتا جانات. يلا رح يفيت اللعبة يا تيتا. هلا عم تقلع اللعبة. تيتا رح اعلمك شغلة، بتمشي بهي ال W هون، شفتيها؟ هي بتفقسي لاياتها تمشي. ايه 100%. وبالماوس هي بايدك بتحركك رح تروحي شمال او يمين. okay يلا جربي امشي. امشي افقصيها. ايه افقصيها، شفتي كيف عم تمشي؟ ايه افقصيها افقصيها. ايه 100% فزيتي. ايه امشي يلا. يلا ليكي بس بدك تفزي من الطيارة افقصي هيدي لهون، بس بدك تفزي من الطيارة. هلا انت عم تسمعي؟ عم اطير. يلا فقصي space تتفزي من الطيارة، لازم تفقصي هي تتفزي من الطيارة. هي هي هاي الكبيرة. ايه لا لتحت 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 تتفزي من الطيارة. ايه فقصي. ايه فزيتي من الطيارة. لا يلا يلا فقصي هاي لهون وضلك نازلين نزول. ايه لا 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 خربت الكمبيوتر. so guys تيتا جانات عم تلعب Fortnite. مين في عليها؟ ليكو فتحت الباراشوت. ويا تيتا كيف ما بتعرفي تلعبيها؟ على اساس ما بتعرفي تلعبيها، طلعتي منيحة. ليكو تيتا جانات عم تلعب وحدها. okay so تيتا هلا انت وصلتي على الارض مزبوط؟ ايه. يلا ضلك من كفاية. ايه هلا بدك تروحي تتبرمي على سلاح، فضلك ماشي هيك، اذا بدك ايه ضلك راكدي هيك، ضلك راكدي هيك، برافو تيتا. so guys مثل ما انكم شايفين تيتا live منسجمه باللعبة وعم تلعب Fortnite. تيتا ساعة اللي بدك فيك تفزي، تفقصي هاي الكبيرة اللي قلت لك عنها، هاي الهون الكبيرة، شفتي هاي الكبيرة؟ الفقصة الكبيرة، لا لا هاي الهون، هاي الهون. يلا فزيتي. ايه لمي سلاح، لمي سلاح، لمي سلاح، تيتا عم تلم سلاح، وقفي وقفي ويني؟ ايه وقفي هون، وقفي هون، وقفي، لا بقى تتحركي، لا بقى تتحركي، قيمي ايدك على الفقصة، قيمي ايدك على الفقصة، جنات قيمي ايدك على الفقصة الفقصتيها، لك قيمي ايدك على الفقصة، قيمي ايدك على هالفقصة هونيك هونيك، قيمي ايدك على الفقصة. يلا لميها. ايه ايه قتلوك يا تيتا وخسرت، خسرت التيتا جنات. شكرا ست جانات على هالفيديو الحلو، وميرسي كثير لانك عم بتصوري معنا، واسم الله شعراتك بعقده اليوم. ايه برين برتلي. يلا تفضلي يا تيتا. ايه روقي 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 لا تقلبي، روقي لا تقلبي يا تيتا، على مهلك. على مهلك. لانه في الارض مي. تيتا ساعدها لتروح تقلب. على مهلك يا تيتا، انت فايتي جوا. Bye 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 bye. Merci كثير guys لانكم حضرتوا الفيديو، وان شاء الله يكون عجبكم. يعني تايتا جربت قد ما فيها تلعب Fortnite، بس تعرفوا عمرها 85 سنة اكيد ما حتعرف تلعب مزبوط، اكيد ما حتعرف تلعب بالمرة يعني. Thank you so much لانكم حضرتوا الفيديو، عن جد ميرسي كثير لكل ال support اللي عم تعطونا اياه، انتم احلى عالم، وان شاء الله عن جد بنضلنا نحن عم نبسطكم، هذا اهم شيء لنا انه نضلنا عم نخليكم البسمة على وجهكم. كان معكم JN Vlogs، اكتبوا لي ما تنسوا بال comment شو لازم اعمل فيديو مرة ثانية، اعملوا subscribe لل channel تبعي عائلة JN Vlogs، بحبكم كثير. Let's go.